الباب مفتوح، تفضلي ادخلي. الباب مفتوح، تفضلي ادخلي. الباب مفتوح، تفضلي ادخلي. الباب مفتوح، تفضلي ادخلي. تفضل، ادخل. الباب مفتوح، تفضلي ادخلي. آنسة عظيمي. أجل. آنسة عظيمي. أجل. أجل. آنسة عظيمي، أجل. إنه بانتظارك داخل الغرفة. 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 مرحبا. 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 تفضلي. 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 أعرف أن الساعة 8 ليست الوقت المناسب للقائك. أعرف أن الساعة 8 ليست الوقت المناسب للقائك. أعرف أن الساعة 8 ليست الوقت المناسب للقائك. أعرف أن الساعة 8 الساعة 8 ليست الوقت المناسب للقائك. أعرف أن الساعة 8 ليست الوقت المناسب للقائك، ولكن مع الأسف ليس لدي وقت للعمل. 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 لا عليك. لا عليك. لا عليك. لا عليك. كل واحد لديه ظروفه. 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 كم هذا رائع. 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 بالمناسبة. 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 بالمناسبة، كنت أريد أن أتحدث معك قليلا عن ظروفك. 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 حسنا إذن تفضل. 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 شاي أم قهوة؟ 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 لا شيء. لا شيء. لا شيء. لا شيء. شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. شكرا
لك. شكرا لك. الباب مفتوح. تفضلي ادخلي آنسة عظيم. أجل، إنه بانتظارك داخل الغرفة. مرحبا، تفضلي. أعرف أن الساعة 8 ليست الوقت المناسب للقائك، ولكن مع الأسف ليس لدي وقت للعمل. لا عليك، كل واحد لديه ظروفه. كم هذا رائع! بالمناسبة، كنت أريد أن أتحدث معك قليلا عن ظروفك. حسنا، إذن تفضل. شاي أم قهوة؟ لا شيء، شكرا لك.